احنا بنتمرن عليه والمجهود اللي احنا عملناه الفتره اللي فاتت، فربنا بيكلل مجهود اللعيبه والجهاز الفني النهارده بالاداء والنتيجه. جميل. يمكن كابتن الموسم الماضي لم يكن مرضي لعشاق الزمالك، هذا الامر يجعلكم تحت الضغط في هذه البطوله؟ طبعا تحت الضغط، احنا على طول في الزمالك لما يخش بطوله بيبقى عايز ياخدها، بس احنا السنه اللي فاتت عدينا بظروف غير طبيعيه. ممكن احنا محدش اتكلم فيها لحد دلوقتي، بس احنا مستنيين البطوله دي تخلص، ولازم الناس تفهم حاجات كتير. اللعيبه دي استحملت حاجات كتير والجهاز الفني استحمل حاجات كتير، هنتكلم عليها في وقتها. بس الوقت اللي احنا فيه ده احنا مركزين، وان شاء الله نبدا البطوله دي وتبقى فتحه خير علينا وعلى جماهيرنا ان شاء الله. زي ايش كابتن؟ عشان مثل ايش يعني؟ عشان مشجع نادي الزمالك يكون في الصوره. انا بقول لك احنا لسه ما اتكلمناش في الحاجات دي، احنا لسه عندنا ماتشات موجوده، فاحنا مش عايزين نفتح ابواب جديده نقعد نتكلم فيها. فلما الموسم يخلص خالص ان شاء الله هنبتدي نتكلم ونفهم الناس اللي كان بيحصل والحاجات اللي كانت بتحصل معانا. واللعيبه دي فعلا عانت كتير الفتره اللي فاتت، وانا بقول لهم البطوله دي تبقى حاجه كويسه اللي احنا نرد بيها على الناس اللي بتشكك في اللعيبه وفي الجهاز الفني، وتبقى بدايه كويسه ان شاء الله للموسم الجديد. جميل. اخيرا كابتن، مواجهتين متبقيه بالتاكيد من العيار الثقيل، او